اهلا بيكم. معاكم نسرين من قناة هاند ميد كروشيه. النهاردة هنعمل مع بعض غرزة سهلة جدا جدا، نقدر نعمل منها كوفية او شال مستطيل. نقدر نقول عليها غرزة المربعات المايلة، بس بطريقة مختلفة شوية عن الطريقة المعتادة اللي احنا عارفينها. هتتنفذ معاكي بسهولة جدا ومش هتاخد وقت في تنفيذها. ويلا بينا مع بعض نشوف هنعمل الغرزة ازاي. هنبدأ نعمل عقدة البداية، وهنبتدي نرتفع عدد من السلاسل بيقبل الاسم على 8، او انتي تشتغلي 8 غرز. 1 2 3 4 5 6 7 8، وتقعدي تزودي تمانيات كده. 1 2 3 4 5 6 7 8، وتزودي 8 تانيين. 1 2 3 4 5 6 7 8، وهكذا لغاية لما توصلي لعدد السلاسل اللي انت عايزاه. هتزودي عليهم 4 غرز سلسلة. انا هنا هعمل 40 غرزة سلسلة وارجع لكم. انا هنا اشتغلت 40 غرزة سلسلة. طبعا تقدري تعملي الطول اللي انت عايزاه، سواء هتشتغلي كوفية او تكبري اكتر عشان تشتغلي شال مستطيل. بعد كده، بعد ما وصلت للعدد اللي انا عايزاه، هرتفع بعد كده 4 غرز سلسلة. 1 2 3 4. بعد كده هشتغل في رابع غرزة سلسلة، يعني هسيب اول 3 غرز واشتغل في الغرزة الرابعة. يبقى 1 2 3، واشتغل في الغرزة الرابعة. هعمل عمود بلفة في رابع غرزة سلسلة، بالشكل ده كده. وبعد كده ال3 غرز اللي ورا بعض هشتغل في كل غرزة منهم عمود بلفة. 1 2 3. يبقى انا كده اشتغلت 4 غرز عمود بلفة. دول ال4 غرز دول هيبقوا ثابتين، هكررهم في يعني طول الشغل اللي انا بشتغله. يبقى انا كده عملت 4 غرز عمود بلفة. بعد كده هسيب 3 غرز واشتغل في الغرزة الرابعة. يبقى 1 2 3، وهشتغل في الغرزة الرابعة. هعمل عمود بلفة هتديني شكل العمود المايل ده. بعد كده هرتفع 3 غرز سلسلة، وهاجي في ال4 غرز اللي ورا بعض هشتغل في كل غرزة منهم عمود بلفة. يبقى في الغرزة اللي وراه على طول، اللي ورا العمود المايل ده، هشتغل عمود بلفة. وهكرر كده 3 مرات كمان، في كل غرزة هشتغل فيها عمود بلفة. يبقى عندي كده 4 غرز عمود بلفة ورا بعض. وهبتدي اكرر تاني، هاجي هسيب 3 غرز واشتغل في الغرزة الرابعة عمود بلفة هتديني شكل العمود المايل. بعد العمود المايل هرتفع 3 غرز سلسلة، وبعد كده هشتغل في ال4 غرز اللي ورا بعض، في كل غرزة منهم عمود بلفة. ادي كده اول عمود. هشتغل كده تاني عمود، 3 4 بالشكل ده كده. بعد ال4 عواميد دول هسيب 3 غرز واشتغل في الغرزة الرابعة هتديني شكل العمود المايل. بعد كده هرتفع 3 غرز سلسلة، وهاجي هشتغل في ال4 غرز اللي ورا بعض، في كل غرزة منهم هشتغل عمود بلف. 1 2 3 4. وهكرر كده تاني، هسيب 3 غرز واشتغل في الغرزة الرابعة عشان تديني شكل العمود المايل. هرتفع بعد كده 3 غرز سلسلة واشتغل في ال4 غرز اللي ورا بعض، في كل غرزة منهم عمود بلفة. 1 2 3 4. وهكرر تاني، هسيب 3 غرز واشتغل في الغرزة
الرابعة تديني شكل العمود المايل. بعد كده هرتفع 3 غرز سلسلة، وهيتبقى معايا اخر غرزة هشتغل فيها عمود بلفة. انا كده خلصت السطر بتاعي. وبعد كده هرتفع 3 غرز سلسلة واقلب الشغل الناحية التانية، وهبتدي السطر التاني. هاجي في الفراغ بتاع ال3 غرز سلسلة دول هشتغل فيهم 4 غرز عمود بلفة. ادي كده اول عمود، 2 3 4 بالشكل ده كده. هاجي بعد كده هسيب كل العواميد دي، هنعدهم هنلاقيهم 4 عواميد. هعد كمان العمود المايل ده 1 2 3 4. هسيب ال4 عواميد اللي ورا بعض وهشتغل في اخر عمود بلفة هنا، هشتغل فوقيه عمود بلفة تاني. يبقى هتديني برضو شكل العمود المايل. وراه زي السطر الاولاني بشتغل 3 غرز سلسلة. هاجي بعد كده بعد ال3 غرز سلسلة دول هاجي في الفراغ هشتغل 4 غرز عمود بلفة، 2 3 4. وهكرر تاني، هسيب كل العواميد دي، هاجي بس عند اخر عمود بلفة هشتغل فوقيه عمود بلفة. وهاجي بعد كده ارتفع 3 غرز سلسلة وادخل في الفراغ هشتغل 4 غرز عمود بلفة، 2 3 4. وهكرر كده بنفس الطريقة لنهاية السطر. هسيب كل دول واشتغل في اخر عمود بلفة 3 غرز سلسلة، واجي في الفراغ هشتغل 4 غرز عمود بلفة. وهكرر كده تاني، هسيب كل العواميد دي وهاجي في اخر عمود هنا هشتغل فوقيه عمود بلفة، هتديني شكل العمود المايل. هرتفع وراه 3 غرز سلسلة وهاجي في الفراغ ده هشتغل 4 غرز عمود بلفة، 2 3 4 بالشكل ده كده. هاجي بعد كده وصلت لنهاية السطر، هسيب برضو ال4 عواميد زي ما احنا اتفقنا 1 2 3 4. وهشتغل في العمود الخامس عمود بلفة وراه 3 غرز سلسلة. هيتبقى معايا اخر عمود بلفة او اللي هما الارتفاع بتوع السلاسل، هشتغل في تالت غرزة سلسلة هدخل فيها اعمل عمود بلفة عشان انهي السطر. يبقى كده ده السطر التاني. وعايزة اقول لكم ان هي كده خلاص الغرزة خلصت، وهنفضل نكرر فيها لغاية لما نوصل للطول اللي احنا عايزينه. هنرتفع 3 غرز سلسلة ونقلب الشغل، وهاجي في الفراغ هشتغل 4 غرز عمود بلفة 3 4. وبعد كده هسيب ال4 عواميد دول اللي ورا بعض، دي 1 2 3 4. هشتغل في اخر عمود اللي هو العمود الخامس، هشتغل فيه عمود بلفة وراه 3 غرز سلسلة، وهاجي ادخل في الفراغ اللي وراه هشتغل 4 غرز عمود بلفة 3 4. وهكرر تاني، هسيب ال4 غرز عمود بلفة وهشتغل هنا في اخر عمود بلفة وراه 3 غرز سلسلة، وهدخل بعد كده في الفراغ هشتغل 4 غرز عمود بلفة. هكرر تاني، هشتغل في اخر عمود وراه 3 غرز سلسلة، وهاجي في الفراغ هشتغل 4 غرز عمود بلفة. وهاجي اكرر تاني، هشتغل برضو في اخر عمود بلفة وراه 3 غرز سلسلة، هدخل في الفراغ هشتغل 4 غرز عمود بلفة. وصلت كده لنهاية السطر. هاجي برضو هسيب ال4 غرز عمود بلفة 1 2 3 4. هشتغل في العمود الخامس ارتفع 3 غرز سلسلة، وهاجي في اخر عمود هشتغل عند تالت غرزة
سلسلة، هشتغل عمود بلفة عشان هقفل السطر. زي ما قلتلكوا هي غرزة سهلة جدا. هي كده خلصت خلاص. هفضل بقى اكرر كده لغاية لما اوصل للطول اللي احنا عايزين. هشتغل كده شوية واوريكم لما تكبر هيبقى شكلها عامل ازاي. انا اشتغلت شوية وده بقى شكلها، وزي ما احنا شايفين ادتنا شكل المربعات المايلة، بس عملناها بطريقة مختلفة شوية عن الطريقة المعتادة. هي غرزة سهلة مش تاخد وقت في تنفيذها، سطر بنكرره رايح جاي، وتقدري كمان تضيفي شراشيف في الطرفين زي ما تحبي. يا رب الغرزة تكون عجبتكم، واللي بيشوفني لأول مرة منساش يعمل سبسكرايب للقناة ويفعل زرار الجرس، ولو الفيديو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو. شكرا واشوفكم في فيديو جديد.